هذا ما يبون الصريح. لا انت. وهذه ترى ميزة ما هي بزين، الصراحة حلوة. يا سلام. والوضوح حلو. يا سلام عليك. صحيح؟ نعم. في كل شيء. الكنترول يقولون تو عندك سوالف واجد عندهم وتسولف عليهم. تبيني اقلب؟ حنا مرة طراه الكرم وما الكرم. اسلم. حنا خربت سيارتنا مرة بالبصرة. خلنا بالايجابيات على السلبيات. اي ابشر ابشر كل شيء تبيه. يا سلام. حنا جينا طال عمرك مرة رايحين لبغداد، انا ويا واحد خوي لي عدواني الله يمسيه بالخير. جميل. حنا كنا نعمل بالكويت. اسلم. وخربت السيارة، وبالليل بالليل النور تحسبه قريب والنور بعيد. الله الله. ونمشي على رجلينا وهو متين، وكان حرب ايران والعراق، وقلت وفي قطاعين طرق، وقلت له امشي، قال تكفى الله يعز ما عندي ذبحني ابو زليقه انا ما عاد اقدر امشي. قلت حملك على ظهري امشي. قال قطاعين الطرق الحرامية والحروب. قلت بعين الله، كل ما مشيت لي شوي وقفت التفت عليه، تكفى بخضي لا تخليني. قلت ابوك هي ما هي بالخوة رجاجيل فزعه، ما ندري ليل وخير. الله يستر. الله. وجينا له والله هذاك البيت مكتوب عليه طالب ياسين الدوسري. الله اكبر. وندق الباب الساعة يمكن بالثنتين. هم عندهم في الجنوب يقولون بالضيف مرحبا مليون. اي. وبالعراق يقول هلا ومية هلا. اي. هلا بالخطار، يعني الخطار الضيوف. يا سلام. طقينا الباب ولا ذاك الشايب طالع لنا هلا ومية هلا. يا سلام. هلا بالخطار. دخلنا، يوم دخلنا بذاك المجيلس ولا حقره شوي الى ريحه تنور، حنا في طارفه نخل. اي. قوم العجيز. منسجم الدكتور ما شاء الله. ها؟ دك العجوز ما هو بهالحين ينادي ميري ميري قوم يسوي شاي وقهوة. الشغاله يلا ستر. اي ميري هي الشغاله. هذا دك العجوز قال قومي شبي التنور، ولا عندنا زلم خطار. ولا ريحه التنور يوم جانا جريد النخل والخوص وحطته بهالتنور، ولا والله شوي يوم جانا الخبز والقيمر، القيمر عندهم قشطه. ايه. وشاهي على كيفك يوقف فيه العود. إيه. يا سلام. دبس دبس. اي والله. ولا خويي معي وانت ريق واللي علينا بالخير. قال ولا هو الامام. احنا سيارتنا متعطلة. الله يستر. أيه. وخويي ما يعرف يحكي. قلت له يا حجي يا معزب الرحمن، اكلمه بالعراقي. قال شو تريد؟ قلت له سيارتنا بتشول والحر يعني بالصحراء والحراميه واجد. قال هسه اقوم الفروخ يروحون معك. أيه. يوم جو الفروخ ولهم اكبر من الشايب، كل واحد شواربه سنة دعم اكبر ويقل. قلت هذول الفروخ. قال قلت وخذنا. اذا صار هذول الفروخ وش خليت؟ يروحون يسحبون السيارة ويجيبونها. اسلم. ومن قال يسلم. ويوم اذن الصبح قال انتم تصلون؟ قلنا ان شاء الله. انا الحين ما ادري وش هو. صلينا. دخلنا. اي نعم. دخلنا وصلينا، يوم صلينا واللي علينا بالخير وقلنا له احنا بنمشي. قال افا هاي امي من عاداتنا، انتم لكم كرامة 3 ايام. الله. اي والله. شوف هذا غايب وملائكته حاضره، الله يمسيه بالخير. انسانه حي وانسانه ميت، الله يرحم والدينا ووالديكم وامواتهم واموات المسلمين. والفروخ معه. والفروخ معه، لا الفروخ الحي. المهم جابوا لنا ذبيحتين، كل له سلومه وعاداته. اسلم. ذبيحتين، الذبايح ومن قال يسلم يقطعونها ويحطون راسها عليها، ما يحطون مفطح. هذا وذبيحة لي وذبيحة الخوي. تغدينا، نادى اخوانه والاخوان هعده منه يحلفون علينا، ونتعشى ولا شوارب وشيفة، الواحد صدره كأنه صدر كانوار. ما شاء الله. من الخبز والقيمر. ما شاء الله. ونقعد 3 ايام ويصلحون سيارتنا او نمشي. ما شاء الله. اي والله. يعني ما فككم الا بعد 3 ايام. والله 3 ايام الضيافة. لا اله الا الله. قلنا له انت مكتوب على بابك طالب ياسين الدوسري، انت من وين؟ قال اني وجعاني، ما يقول ودعاني. اني وجعاني. طيب وش اللي جابك؟ قال بويا ابو الخصيب هذا بالعراق مليان من جميع القبائل. سبحان الله. وحنا جايين ايام الجوع. جينا من وادي الدواسر وهنا بالعراق ناكل الحنطة والخير، وفرخنا وتزوجنا وجدانا وعيال وجو الفروخ جو الفروخ وجو الدنيا. صلحت لك ابو صالح الفروخ. ها المفرخ هذه. وخطبت منه ترى. إيه. خطبت من الشايب اعجبني. صريح ابو. ايه خطبت منه، قال لي بشرط تعطيني موافقة. انا اخذت من النساء 5. اي. ولله الحمد. ما شاء الله تبارك الله. اي. ترى احنا ما نحب المعددين جدا. ليه؟ على خفيف يعني. اجل كرمكم الله. الله يسعدك ابو خضير، ما شاء الله ما شاء الله متنوع ومشكل ومن كل يعني ما شاء الله بحر هذه. لكن وش سالفة العقال الكبير ذا يا ابو خضير؟ والله العقال ها؟ هذا طال عمرك اللي معقلني. لا مرصص كان. اي ولا انا نافض الخرج. هذا يا ابو خضير. صح.